السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، ان شاء الله راه غدا نتوكلوا في هذه البلاصة على الله. يلا كملنا الفوق ان شاء الله، وغنشاركو معكم كيفاش خدمنا ال étage الفوقاني. هذا راه واحد الطابلو درنا فيها الطلعة ديال الدروج. هنا كما كتشوفوا، هنا عندنا واحد la gaine ديال القوات راه مكانش مقاد الخوت، راه هبطنا ميزان كما كتشوفوا باش تعطينا الطابلوات يكونوا تاهما ميزان. الطابلو جا الحيط خاوي، قلنا نعمروه هنا، ومازال ديك les appliques غادي تلاكسا هنا وغادي يطلع شوية الغص ان شاء الله. الخدمة الخوت كيفاش خدمناها هنا راه simple. خليكم معنا ان شاء الله، راه في الفيديو الاخر غادي نحط لكم كيفاش خدمت الخدمه. وهاد البلاصة الخوت راه مازال غادي تسد، غتستغل، غتسد، غتسقف، ما تبقاش بحال هكا. ويعاود واحد البلاكار هنا الخوت، راه هو اللي خرجنا ليه العبار ديالو هنا 60 لمتر و70، باش ما يطلعش البلاكار حيت غيطلع حتى القبص، باش ما يجيناش joint creux داخل من وراه. وهذه هي الخدمة ديالنا الخوت كما كتشوفوا. هنا درنا joint هنا عندنا بالليل. وهاد البلاصة هادي كما كتشوفوا هنا، هذا راه هو الطابلو، مازال هذيك l'applique غادي يطلع شوية هنا الفوق وتلاكسا. وهاد ال gaine هذا راه قادينا كان عوج الخوت. دابا نحط لكم المقطع ديالو وسط الفيديو، غتشوفوا كيفاش كان في الاول تخدمنا عليه، باش يبقى غادي عندنا 6 سنتيم ديال ال joint بحال كان هي تكون دايرة كاملة مع الحيط قد قد، باش ملي يشعل الليل يخرج متوازن ديال الضوء. هذا بيت ناس الخوت كما كتشوفوا. راه مازال تريسيان ما سدش على طرونشيات ديالو هنا. وهنا راه خدمنا simple الخوت، غيهبطو من واحد suspendu هنايا في الراس ديال الناموسيه، وال faux plafond غيكون بال LED من جهة الحيط، وبلاصه cache-rideau حتى ال LED هنا من جهة cache-rideau. ال LED راه داير عليه كلشي الخوت كما كتشوفوا. و faux plafond simple الخوت باش ما يتملش، راكم عارفين مع الصغر وهذا الشيء اللي كاين دابا، البني الصغير شوية l'espace صغير، راه كتحاول تعطي ال simple باش يسيري لك البلاصة. هذا الحمام الخوت اللي كان فيه واحد الزليج راه محجر، اللي والله الا صعيب باش نتنقيناه. هذا الخوت راه كاين البرودويات ديالو كيتباعو صحاب produit اللي عنده شي جليج، ولكن ما يكونش يشرب. الا كان كيشرب من الاحسن تاخذ produit مع الاختصاص ديال صحاب الزليج. بحال هذا حنا الخوت راه نقيناه غير بالزوت lessieur، راه ما بقاش كاع فيه، رجع كيما كان، ولكن حين الداخل ديالو compacté من الظهر ديالو. لو بغيتو تعرفوا الجليج واش يشرب ولا ما يشربش، الا كان compacté راه ما يشربش، الا كان فيه التراب بحال الطين من اللور راه يقدر يشرب لكم ويتبدل ليه اللون. هنا كما كتشوفوا الخوت joint بال LED، وال système ديال الرشاشه راه يكون في ال faux plafond، l'appareil ديالو فيه هو ال plombier. وهذا الخوت راه مكاينش الضو مع الجو شوية، كاين الشتا وداك الضو شوية قليل، كنحاولوا نبارطاجيو معكم ما امكن. وهذا ال faux plafond ديالنا الخوت لي simple، هاد ال moulure راه مازال كنحطو فيه ان شاء الله تيكمل يركب، راه مازال خدام فيه معلم. وهذا بيت الجلوسه الخوت عندنا هنايا، هذا اللي خدمنا joint simple، joint creux simple من جهة الحيط 6 سنتيم على 6، و هاد 8 سنتيم درنا 8 هنا الوسط اللي خاوي غيكون داير فيها ال LED كما كتشوفوا الخوت. وهادو هما الاخطاء الخوت اللي كندوي عليهم دابا. الجعبه ديال التريسيان هو كان شحال من مرة كتسرح التريسيان ما يخرجش لك الجعبه في cache-rideau. حنا ما عندناش تهبط باش الخوت نهبطو بزاف، خدمنا على ال cache-rideau direct للضاله، هو حاط لنا الجعبه في cache-rideau. شحال من تريسيان كتقول له ودي الجعبه ما خاصهاش تخرج في cache-rideau باش تخدم libre، وحنا حتى حنا نبقاو خدامين libre ما يكونش عندنا مشكل. دابا الخوت هانتوما كما كتشوفوا هنا راه خدمنا ال cache-rideau ديالنا، خليناه. اللي خارجنا في واحد ال fond في الاخر ديالو. ما يمكنش نزيدو نهبطو بزاف، اللي غير سدينا غير الطروفه ديال البلاكه من الفوق، كولينا بوانتيناهم باش ما يعطيناش هبوط بزاف، باش ما نضاقوش البيت ونصغرو منه. كما كتشوفوا هنا، تحاول اي électricien كتقول له ودي بعدين من ال cache rideau، خدم، خذ راحتك في اي بلاصه، نقدروا نتعاملوا معاك، ندوزو لك الخيط ديالك. cache rideau دابا صعيب انك تدوز، ملي بغينا نضربو لقينا البيطون تما وما عندنا لا هيلتي لا والو. راه ملي دويت معاه قال لك خليها تما تنجيو نشوف منين ندوزها، لعل وعسى ما يضربش لينا الكاوس ان شاء الله. حتى جا ما حدنا هنا راه ضرب شي حاجة نعالجو. هادشي اللي كان هو هذا الخوت، راه حنا كنحاولوا نتعاونوا ما امكن، ولكن راه كطيح بان فلان، كل واحد وكيفاش العقلية ديالو. انا كتحاول ما امكن تتفادى اي حاجة وباش حيت ما يكونش غير مول الدار اللي مضرور، تقول له ودي انا راه ما نقدرش نصايب لك، ولكن حشومه عاوتاني. كتحاول تتعامل معاه، تا هو حكمت عليه غير cache rideau راه interdit، الانسان ما خاصوش كاع يدوز في الجعبه باش تبقى الخدمة دايزه نقيه. وهذه هي الخدمة ديالنا الخوت، كما كنهضروا على ال simple كنقول لكم ال simple نقي، finition نقي، اللهم بارك. هذه هي الخدمة الخوت، وخليكم معنا ان شاء الله، راه غادي نخدموا هذاك اللي باقي لنا لتحت، هذاك الصالون، الكوزينة وداك ال couloir، تما راه نبارطاجيهم معكم ان شاء الله. ونجار يمكن غدا غيجي يسد هاد البلاصة هادي هنا باش بيخرج واحد البلاكار ديالو هنا اللي غيكون هنا، وتكون واحد الجلسة في الجنب ديالو. الخوت خليكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.